السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعود بكم لتصحيح أو لتتمة تصحيح امتحان اللغة العربية. وصلنا إلى السؤال رقم 10. السؤال يقول: صل بسهم بين الجملة ونوع المنادى الذي تتضمنه فيما يلي. لدينا الجمل التالية: يا مستعمل الحاسوب تواصل مع الآلة. الجملة الثانية: أي مستعملا حاسوبه تواصل مع الآلة. الجملة الثالثة: أيا رجلا تواصل مع الآلة. ثم الجملة الأخيرة: أيا يوسف تواصل مع الآلة. إذن قبل أن نجيب عن هذا السؤال لنلقي نظرة سريعة على درس المنادى. إذن المنادى يكون بأدوات النداء: أيا، يا، أي، إلى غير ذلك، وهو الاسم الواقع بعد أداة النداء، وهو 5 أنواع. المنادى قد يكون منادى مضافا، مثل جملة يا سائق السيارة، بحيث المنادى هنا هو يا سائق، وجاء بعده مضاف إليه. إذن عندما يأتي المنادى ويأتي بعده مضاف إليه مجرور، فالمنادى هنا يكون مضافا. ثم النوع الثاني من أنواع المنادى هو المنادى الشبيه بالمضاف، مثل جملة يا راكبا الدراجة. إذن المنادى الشبيه بالمضاف قلنا المنادى هنا هو يا راكبا، ونوعه شبيه بالمضاف، بحيث يكون منونا والاسم الذي يأتي بعده يكون منصوبا. وسمي بالشبيه بالمضاف لأنه يجوز تحويله إلى منادى مضاف، فنقول مثلا يا راكب الدراجة، إلا أنه هنا جاء يا راكبا الدراجة، وبالتالي المنادى هنا من حيث النوع هو شبيه بالمضاف. النوع الثالث هو المنادى نكرة غير مقصودة. عندما نقول نكرة غير مقصودة فإننا لا نقصد المنادى بعينه. مثلا يكون مجموعة من التلاميذ فأقول يا تلميذا انتبه، وهنا لا أقصد تلميذا معينا، بل أوجه الخطاب للجميع، ومن ضمنهم هذا المنادى تلميذا، ويكون منصوبا، وهنا نكرة غير مقصودة. وسنمر هنا إلى الحديث على الفرق بين النكرة المقصودة والنكرة غير المقصودة، بحيث النكرة غير المقصودة أوجه النداء إلى تلميذ ولا أعينه، لا أحدده، بينما في النكرة المقصودة أقول يا تلميذ، أشير إلى ذلك التلميذ، أقول أنت يا تلميذ انتبه. هذه نكرة غير مقصودة. هذا الفرق الأول. والفرق الثاني هو أن النكرة غير مقصودة تكون منصوبة، بينما النكرة المقصودة تكون مبنية على الضم. ثم المنادى النوع الخامس من أنواع المنادى هو المنادى علم مفرد، وهو عندما ننادي على شخص باسمه الشخصي. أقول يا محمد، يا علي، يا كريم، يا يوسفان. هنا يا يوسفان أي شخصان اسمهما معا يوسف ويوسف، أناديهما يا يوسفان. وهنا المنادى مبني على الألف، ألف المثنى. في حالة محمد منادى مبني على الضم. أيضا يا فاطمة منادى مبني على الضم وهو علم مفرد. ثم يا فاطمات أي ثلاث فتيات اسمهن فاطمة، أناديهن بصيغة الجمع يا فاطمات. كذلك يا محمدون أيضا في الجمع. إذن هنا يا فاطمة مبنية على منادى علم مفرد مبني على الضم. هنا يا محمدون منادى علم مفرد كذلك، فهو مبني على الواو لأنه جاء هنا جمع مذكر سالم. إذن نعود إلى التمرين. يا مستعمل الحاسوب
تواصل مع الآلة. إذن يا مستعملة مباشرة بعدها جاء مضاف إليه مجرور. إذن قلنا عندما يكون المنادى منصوبا وبعده مضاف إليه مجرور، فنوع المنادى هنا يكون منادى مضاف. منادى مضاف. إذن سنصل هذه الجملة مع نوع المنادى فيها وهو منادى مضاف. الجملة الثانية: أي مستعملا حاسوبه تواصل مع الآلة. أي مستعملا حاسوبه. المنادى هنا جاء منصوبا وبعده جاء اسم منصوب كذلك حاسوبة. حاسوبة. إذن في هذه الحالة فالمنادى شبيه بالمضاف بحيث يجوز تحويله إلى منادى مضاف، فنقول أي مستعمل الحاسوب تواصل مع الآلة. الجملة الثالثة: أيا رجلا تواصل مع الآلة. هنا أنادي رجلا وسط الرجال ولا أعينه، لا أقصد رجلا بعينه، أقول فقط أيا رجلا بحيث لا أقصد شخصا معينا، وبالتالي هنا فالمنادى هو نكرة غير مقصودة. نكرة غير مقصودة. الجملة الرابعة: أيا يوسف. لنلاحظ أن يوسف اسم علم، اسم شخص، وبالتالي سيكون المنادى هنا علم مفرد. علم مفرد. إذن النوع المنادى الذي لم تتضمنه أي جملة هو المنادى نكرة مقصودة، وهو كما قلنا في المثال السابق مثل قولنا يا تلميذ، منادى مبني على الضم، وهذه الجمل لا تتضمن أي جملة لا تتضمن أي منادى مبني على الضم. نمر الآن إلى السؤال 11. ضع علامة في الخانة المقابلة للكلمة الصحيحة إملائيا فيما يأتي. إذن هذا السؤال يمكن تطيره ضمن درس التاء المربوطة والتاء المبسوطة. قبل ذلك نلقي نظرة على درس التاء المبسوطة والتاء المربوطة، ومتى تكتب مربوطة ومتى تكتب مبسوطة. إذن التاء تكتب مبسوطة في الحالات التالية: في آخر الفعل مثل قولنا سألت، مات، فات، كتبت إلى غير ذلك. ثم في جمع المؤنث السالم: معلمات، سيارات، تلميذات. ثم في الاسم بعد سكون حي أو ميت مثل بيت سكون حي، زيت سكون حي، قوت سكون ميت. كذلك التاء المربوطة تكتب في الاسم إذا كانت مسبوقة بفتحة مثل جهة، مدرسة إلى غير ذلك. ثم في جمع التكسير مثل قضاة، رعاة، سعاة إلى غير ذلك. ثم في الاسم على وزن فعالة مثل فتاة، قناة إلى آخره. وأخيرا في الاسم على وزن مفاعلة مثل مباراة، مباهاة، مبالاة إلى غير ذلك. نعود إلى السؤال: ضع علامة في الخانة المقابلة للكلمة الصحيحة إملائيا. اللامبالاة، لنلاحظ هنا على أن هذه الكلمة غير صحيحة بحيث تم إغفال لام هنا. اللامبالاة لام بعد الألف. ثم باء. اللامبالاة كتبت هنا بالتاء مبسوطة وهي خاطئة. اللامبالاة في جيم أيضا بالتاء مبسوطة خاطئة. ثم اللامبالاة في الاختيار دال. ثم اللامبالاة في الاختيار دال، وهي الجملة الصحيحة، وأصلها مبالاة وأدخلت عليها لا. ومبالاة مبالاة على وزن مفاعلة. مفاعلة مثل مباراة، مباهاة، محاباة إلى غير ذلك. إذن الجملة الصحيحة إملائيا هي اللامبالاة بالتاء مربوطة وبلامين، لام التعريف واللام واللام الأولى. إذن إلى هنا نأتي إلى ختام هذا الفيديو، على أمل أن نتمم تصحيح ما تبقى من الأسئلة في الفيديوهات المقبلة. إلى ذلك الحين أستودعكم الله وإلى اللقاء.